الحارس اللي تأثرت به ملي كنت باقي صغير كان هناك ثلاثة ديال الحراس أو أربعة، كان هناك الحارس علال، الحارس الهزاز، كذلك عبد اللطيف العلو، والحارس التونسي عتوبة، كذلك حراسة المرمى، وكنقول مركز جد حساس، لأن الحارس يمكن له يدير، يمكن اللاعب وسط الميدان يدير خطأ، كاين اللي غادي يغطي عليه، ولكن حارس المرمى اللي كيدير شي خطأ ما كاين موراه غير الشبكة. يعني كيخص يكون التركيز كثير، كيخص يكون الحارس اللي كيمثل au départ كيمثل 50%. احسن لحظة اللي يمكن لك تماركي الحياة تاعي هو كاس العالم ديال 86، بعد ما كنا اول فريق او اول منتخب كيدوز للدور الثاني. بالنسبة للنصيحه تاعي للشبان الصغار هي تصنت الاطور اللي تكون تحت الرعاية ديالها، وكذلك كيخصو يكون تايق في نفسه، والجديه والعمل في المشوار ديالو. من هذا المنبر كنوجه نداء لجميع الطلبة باش يشاركوا في الجائزة الكبرى لمولاي الحسن للالعاب الجامعية الكبرى، ويحاولوا يبينوا على الكعب تاعهم. أنا جيت سعيد لكوني سفير هذه التظاهرة التي ستجمع طلبة من داخل الوطن وخارجه.